السلام عليكم، واش راك؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وين رانا اليوم؟ مرحبا بكم اخويا، احنا توا في نهج باريس، معناها تو هذوما كلهم artisanat. في سوسة. في سوسة. تقدر تقول لي كيف الاحوال في سوسة، ولا كاين اقبال من الجزائريين لسوسه؟ صدقني توا فما اقبال شوية من الجزائريين، اما ان شاء الله بعد العيد الجزائر يهبطوا الكل لسوسه باذن الله. ان شاء الله. والاسعار كيف راهي؟ est-ce que راهي غالية ولا يعني متناول الجميع؟ هي بالنسبة للاسعار راهي متناوله، هاك شفت انت على عينك اسوام مريقله وامورنا واضحة. وشنو هم يعني اكثر الحاجات اللي يدوهم الجزائريين من هنا من السوق كي يدخلوا لعندكم؟ كي يدخلوا عندنا ياخذوا هاك البيبان سيدي بوسعيد، ريتهم الاكثرية ياخذوهم هما سيدي، الاكثرية بيبان سيدي بوسعيد. الجزائرية والتوانسه رانا اخوه. وشنو الرسالة توجهها للجزائريين؟ ان شاء الله ديما نقعد اخوات لين نموتوا، نقعدوا ديما اخوات. ان شاء الله. سلام سلام.